شوفوا صبايا انا ما بشتغل شغلي، ها شوفوا مين عم بيساوي الاكل، تفرجوا تفرجوا هيك هيك تعلموا رجالكم يعملوا لكم الاكل. تفرجوا شوفوا انا عندي، شوفوا جوزي انا هو بطبخ لي. طلعوا جوزي، قولي على السوا. حاضر. قولي على السوا، قولي حاضر بنت عمي. حاضر بنت عمي. ايوه ان شاء الله تحرقون هيك. ايوه كويس هيك بنت عمي، شوفي لي كويسات ولا لسه بدهم؟ لا بدهم كمان. طيب ماشي. ايوه ايوه. بس اليوم ما دوري بالجري ها؟ لا اليوم دور مين؟ دور نورة وصبا. انت دورك تساوي لي ارجيله اليوم. حاضر. ماشي؟ حاضر. ايوه شطور. حاضر بنت السرامي. والله لا اذبحك طالما هيك الحكي الجلي عليك والارجيله عليك وكل شيء عليك اليوم، والله بدك تشطف رجليني انت لاشوف. ماشي؟